ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. شنطتنا النهاردة مختلفة، دي للقطة والكلب بتوعنا. انا عاملاها للقطط الكبيرة مش للكتن، بس لو عايزين تعملوها، لو عندكم قطة صغيرة ممكن ببساطة تعملوها، تاخدوا طول القطة ومحيط جسمها وتطبقوا المقاسات على القماش. الشنطة مختلفة وتغيير شوية عن البوكس اللي احنا على طول حاطين القطة فيه. طبعا ممكن تستخدموا اي خامة انتوا حابينها، يعني مثلا ممكن تستبدلوا البطانة القطن بالووتر بروف. فكرة الشنطة ظريفة وممكن نستغلها نعمل مشروع صغير بيها. انا سايبالكم كل التفاصيل وكل المقاسات في الفيديو، اللي عنده اي استفسار ياريت يسيبلي في الكومنت. هسيبكم مع الفيديو.